لا تزال هناك أسئلة كثيرة تدور في قلب علي. في رحلته السابقة رأى دلائل الله، ثم تعرف على صفاته من خلال اسمائه الحسن. لكن الآن كان قلب علي يتوق لمزيد من القرب من الله. في ظهيرة جميلة ركض علي نحو جده، وكان في يده دفتر صغير كتب فيه أسئلته. قال علي بسرعة: جدي، قلت لي إن الله يخبرنا عن نفسه، هل هذا صحيح؟ ابتسم الجد وقال: نعم يا بني، لقد أخبرنا الله عن نفسه في القرآن. أجلس الجد عليا بجانبه وقال: اليوم سنتعرف على الله من خلال القرآن. كتاب مفتوح، سورة الفاتحة، بداية العلاقة مع الله. أخذ الجد يد علي الصغير في يده بلطف وقال: أولا استمع إلى أول سورة في القرآن، سورة الفاتحة. قرأ الجد بجدية ومحب: الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استمع علي باهتمام، ثم سأل بهدوء: جدي، هل الله حقا يسمع دعاءنا دائما؟ مسح الجد على رأسه وقال بابتسامة: نعم يا بني، كلما دعوناه من القلب فإن الله يسمعنا. كتاب مفتوح، سورة البقرة، الهداية لمن يؤمن. فتح علي دفتره وقرأ سؤاله التالي: جدي، كيف يهدينا الله؟ قرأ الجد من بداية سورة البقرة: ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. قال علي بسعادة: يعني إذا صليت وقلت الصدق وفعلت الخير فالله سيهديني أيضا. ضحك الجد وقال: بالضبط يا بني، كلما اقتربت من الله يزدادك هداية. كتاب مفتوح، آية الكرسي، عظمة الله وحفظه. قال الجد: والآن أستمع إلى إحدى أعظم آيات القرآن، آية الكرسي. قرأ الجد بصوت عميق: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. قال علي مندهشا: يا لها من آية عظيمة، أشعر كأن الله يراقبنا من كل مكان ويحفظنا. قال الجد بمحبة: بالتأكيد، من يذكر الله فالله معه دائما. كتاب مفتوح، سورة النور، نور الله. جلس علي والجد قرب البحيرة. نظر الجد إلى السماء وقال: يا بني، استمع الآن لما يقوله الله عن نوره. قرأ الجد: ألف: الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء. أغمض علي عينيه وقال: جدي، أشعر وكأن نور الله يدخل قلبي. ضحك الجد وقال: هذا هو تأثير القرآن يا بني. كتاب مفتوح، سورة الحديد، قوة الله وحكمته. وأثناء تسلق الجبل شعر علي بالتعب قليلا. قدم له الجد الماء ثم قال: يا بني، أستمع إلى ما يقوله الله عن قوته. قرأ الجد: سبح لله ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم، له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. نظر علي إلى السماء وقال: جدي، هل حقا كل طائر وكل شجرة تسبح له؟ ضحك الجد وقال: نعم يا بني، فقط نحتاج أن نفهم لغتهم. كتاب مفتوح، سورة الحشر، أسماء الله الحسن. وعندما وصل إلى قمة الجبل قال الجد: والآن استمع إلى أسماء الله الجميلة. قرأ الجد: هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق، البار، المصور، له الأسماء الحسن.
قال علي: جدي، أريد أن أحفظ كل هذه الأسماء. ابتسم الجد وقال: إن شاء الله يا بني، ستتعلمها يوما ما. كتاب مفتوح، سورة الإخلاص، توحيد الله. وعندما غربت الشمس تلا الجد آخر آية: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد أن أنهى الجد ترجمة سورة الإخلاص سكت علي، نظر إلى السماء وكأنه يفكر بعمق، وبعد لحظات قال بهدوء: جدي، أعتقد أنني بدأت أتعرف على الله أكثر من قبل. مسح الجد على رأسه بحنان وقال: يا بني، هل تعلم؟ طريق التعرف على الله لا ينتهي أبدا. كل يوم، كل آية، كل دعاء يقربنا من الله أكثر. سأل علي بدهشة: إذن كيف يمكنني أن أتعرف على الله أكثر؟ ابتسم الجد وقال: صادق القرآن، اقرأه كل يوم ولو قليلا، تأمل في كلماته، والأهم من ذلك أشعل في قلبك محبة الله. قال علي بسعادة: جدي، أعدك، سأقرأ القرآن وسأتعلم وسأصادق الله. دمعت عينا الجد من الفرح. هذا ما كانت أتمناه يا بني، أن تكون من أحب عباد الله إليه. ثم رفع علي يديه ودعا: يا الله، أهدني واجعلني من أوليائك، ولا تتركني أبدا بعيدا عن طريقك، آمين. وكانت الشمس تغرب خلف الغيوم، وأشعتها الذهبية تشع من خلفها، كأن الله يسمع دعاء علي. وهكذا انتهت أول رحلة إيمانية لعلي. لكن الرحلة الحقيقية قد بدأت الآن، لأن طريق التعرف على الله يبقى مفتوحا دائما لكل قلب يبحث بصدق عن الله.